واجب واحترام، واللي ما يرد السلام اطقه بنعال الله الشاهد. بعد عمري شيء اكيد وصاد وياكم على المايك عنكم السبع حمود الدرعاوي قائد فيلق الاف 73. يابا نطب لكم بتسكير ملف اخو الكلبة الارتباك فرعون علوش بن الخضراء زائد بنات 997 وكس اختك اخت منصة. يا بعد عمري اني وانا عندي صرخته 5 number، اخته قال طلعت تنزل خضوع، قال ليش؟ قال لاني ماني، لانه هو ما هو زاد لي تم، اني طلعت دسيته بدون تم. يا اخو الشرموطه هاي تملة للفروخ اللي مثل اختك، عرفت؟ يا بعد عمري اني هون صرخته 5 number، تمام؟ تعالوا شوفوا اخته، يعني دغري تطلع بتنزل لزبة خضوع. حلم اختك، حلم كس اختك اخضع. okay اخو الكلب، تعالوا شوفوا. السلام على مرة السلام. السلام على طيس اختك، صوت اختك مثل الكلب ويجي ليت صوت اختك كس اخت عرضك. وهذا السلام واجب واحترام، ما يرد السلام فدا اختي. فدا طيس اختك يا اخو الكلب، يلعن راس اختك اخو شرموطه. قول حمود الدرعاوي. يا بعد عمر نكون نجيكم بخضوع الطيس ابن حلم اختك، اختك الطيز لك ابن الطيز، يلعن رحم اختك جواد. الطيس السجين السبع حمود الدرعاوي. رب اختك كفيل عن راحم اختك اخو الكلب. تمام يا بعد شدي اختون السيارة بدون تم. تمام واعطيني مهلة كمان هيري باختك. يلعن كس اختك اخو قواده، اختك ده تلاقي مفرد من زبي يا اخو الشرمطة كفك. كس اختك قبل ما تكمل على خضوعك احشي بصورة اختك. تعال شوف فضيحة اختك كون يا اخو الكلب. تعالوا وين الواتس صار؟ تعال وين يا تعالوا شوفوا فضيحة اخته، اخته تشرد مني 60 اخو الكلب اخو القوادة. تعالوا شوفوا، قلت له تعال اخو العايبة، يلا اختك سمعني تم 60، يلا اخو العايبة. هون قال بيقول لي no تعبير no تعبير سب منصتي. قلت له اختك الطب وهي عيري 60 لنيش بنات 997 اختك لا تشرد. قال له جاي لعند عيري وخيل بدك تم، كنت زتت لك تم، ضاربني من ورا ظهري يا اخو الكلبة يا اخو الشرموطة. اختك لا تقول من ورا ظهري، لا لا تزور يا اخو الكلبة. هذا شو هذا؟ تعال لعن كس اختك في عيري. تعال شو هذا؟ هذا متاغ لاختك يا اخو الشرموطة، متاغ. تعال نكمل. تعالوا قلت له كس اهلك اخو العايبة. هون قلت له، قال بيقول لي اقبع no تعبير. قال ما عبرك لو تشلح قدامي، تمام؟ قلت له يا اخو الكلب اختك الطب وهي عيري 60 لنيش بنات اخت بنات 997. هنا قعد شو يسب منصتي يسب درعا. قلت له رب اختك درعا ورب بنات ادلب لف 73. طبعا هاي المنصه لظل العقرب الادلبي انا مستلمها، طبعا من حيش الخوه والضلوع الجميع. قلت له لا تشرد يا اخو العايب. هون لدو كم مره طلبته 60 واخته تشرد. قال هون لا تعبير. قلت له كس اختك زد تم 60 يلا لنيش اختك. قال no تعبير. قلت له كس اختك زد تم 60 يا اخو الكلب ايري بنات. ها اجى سبني. يلا يا ريت كس اختك جواد اختك الطب يا ريت 60 احسن مصلحه. شايفين؟ قال يا بني 900 وهذا فات بألف حيط. قال كس جدتك اخو قحبه، كس اختك اخو شرموطه، كس عرضك اخو قحبه. اسمه كس اختك اخو شرموطه. شحال من زبي بنات 997. يا الصوت جوز اختك هذا يا اخو الشرموطه. قال no تعبير. يا اخو الكلب صوت جوز اختك يلعن رحم اختك جواد. اختك الطب يا 60 لنيش عرضك يلعن رب اختك جواد. لا تطشر يا اخو الشرموطه، لا تطشر لنيش لك اختك. يلا اخو الكلب على السريع. شايفين يا بعد عمري؟ شوفوا كم مرة طلبت 60. هاي واحدة وهاي 2 وهاي 3، هاي 3 وهاي 4 وهاي 5 وهاي 6 وهاي 7 وهاي 8. وانا بالصوت تاذ مرة وبالصوت تاذ مرة. يا بعد عمري طلبته 9 مرات 60 واخته تشرد يا بعد عمري، وهذا رقمه عشان اخته ما تشرد، هذا رقمه. تمام؟ هذا رقمه. يا بعد عمري، ونقول تم الخضوع اخت الارتباك فرعون علوش يا ابن الخضراء يا بعد عمري، على يد البطل ابن البطل السبع حمود الدرعي قائد فيلق الاف 73 يا بعد عمري. ونقول تم الخضوع وانتهى الموضوع، والزبي رايح على بنات ال 997، واذا في اخو شرموطه يطلع يواجه الزبيه، ويلا يا بعد عمري، ونقول سرد تشاو. شوف يخليها قوم اللي يلاقيها، شوف يخليها. الكلمات بقلم الشاعر الحسيني المبدع عباس الموالي.